تقعد عند أهلها 20 سنة 25 سنة لم يكشف لها عورة، ودائما تخالط أسرتها، مغلق عليها الباب، طاعتها لأبيها ولأمها. وفور انتقالها في ليلة خميس أو ليلة جمعة تتوقف كل الحقوق التي عليها، فلا تسمع لأبيها عند مخالفته لأمرك، ولا طاعة لأمها إذا خالفت أمرك، وجميع الحقوق تكون تحت قدميك وبين يديك، وتغلق عليها الباب كالأسيرة، وتكون أنت جنتها ونارها. بعد ذلك يا أخي مو بعيب ما تصير لها طيب وكريم خلق وتكون خيرا لها؟ والله يا أخي إنها تستحق بعد ذلك الإكرام. لو قال والدها اخرجي وقلت أنت امكثي، وجب عليها طاعتك مع معصية أبيها، مع أن طاعة الأب واجبة، لكن هذا قبل أن تعرفك، وقبل أن يقول زوجتك، وقبل أن تقول أنت قبلت. تنتقل، تترتب حياة المرأة فور نكاحها، فتأتي الحقوق كلها لك ثم لك ثم لك، وخيركم خيركم لأهله.